بالعامية وبالبلدي وعلى على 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 مرأى الجميع كذا، باختصار اللي اشتلوه الجمهور وحصنوه هو العائد معي الآن. 1000 تلريون مبروك العودة بحصانة الجمهور. الله أعلم هو عايض ولا محمد ولا ماجد ولا إبراهيم. محمد. انساها لعنبو بطنها. مبروك يا محمد اليابسي. زد رصيدك جاي عيد الذكريات، مرحبا واليوم زاد الشوق فينا، تاج عز ومجد وفخر وامنيات، ابتدينا ما انتهينا ما انتهينا، ابتدينا ما انتهينا ما انتهينا. زيد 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 زد رصيدك، زيد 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 زد رصيدك، يلا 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 زد رصيدك، يلا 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 زد رصيدك. يا هلا وهلا الهلا باللي يجينا، يا هلا وهلا الهلا باللي يجينا. يا هلا. محمد ردت في مجريات البرايم عجزت انساك، سواء كانت سيارة حلوة او روح غالية او اللي قلت بتقهوى انساها، بعد برنامج او اللي بتقهوى بعد قلت انساها. إيه. محمد طيب. مبروك العودة. الله يبارك فيك. هذا التتويج الجمهور هو الاساس. انا فزت بالجمهور ومتوج بالجمهور الساطين، الله يبيض وجيهكم ويجمل حالكم وييسر اموركم. باقي خطوة على نجم الجمهور، نقول ان شاء الله. الله ييسر امرك. بإذن الله. فالك التوفيق. اقول اتواضع عليه وانا مختلف للغاية. يلا. هذه الكلمات ابن عمي ونعم. مزيد الوسمي. ونعم. يقول اتواضع عليه وانا مختلف للغاية واتكبر ليه وانا ما بلغت اهدافي. ابشروا بي وانا ولد. مبروك يا ابو صالح. الله يبارك فيك. عايض. الله يبارك فيك. يستاهل يستاهل الطيب قلبك. مبروك لابو صالح ومبروك النواف ومبروك الحاتم. باقي معي عايض وباقي معي ماجد وباقي معي إبراهيم. واحد منهم بنقول له الله يسمح دروبك.